الله كبيدات، مساء النور ومساء الربح، مساء التيسير. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم مزيان؟ كلشي هاني؟ نتمنى الكبيدات ديالي تكونوا بظروف جيدة وصحة جيدة وفي احوال جيده. الله يرزقنا ويرزقكم الصحة والسلامة يا رب العرش العظيم. ايه حريم يا خوتي، عاد طفات عليها الشمعة والليل هذا، العشية دي انا عاد غادا قال لك نتغدى، عاد طفات عليا الشمعة. هذا كبيدات ديالي مع ما فطرتش بكري اخوتي وشربت الدواء وطحت نعست وداني نعس اخوتي حتى فات العصر عاد فقت. دابا الكبيدات ديالي غنمشي عند حمزة اللي مالفه كنمشي لعندو. نمشي يا كبيدات ديالي نتغدى ونشرب الدواء ديالي ونرجع اخوتي في مجاجي. نتوما مالين الخير. ايوا هادشي اللي كاين كبيدات. نتوما غتشاركوا معايا الماكلة اللي غناكل اليوم. كبيدات ديالي قررت غنختلف الماكلة ديال الاكل ديال ال fraiteur. اليوم غنبدل الماكلة ان شاء الله باذن الله. تحياتي لكم كبيدات ديالي وخليكم معايا. حريوده ولات غير كتخرج وتدخل في الدواء. والله كبيدات ديالي ما بقيتش كندير انتظام وما بقيتش كناكل الدواء في انتظام. ايوا الله يصاوب يا رب العالمين لينا وليكم الامة محمد يا ارحم الراحمين. وتحياتي لكم، خليكم معايا كبيدات ديالي. كما قلت لكم هاد كازا الصراحة بيني وبينكم والله القسم الا شداتني شدات العمى في الظلمة ما طلقاتنيش اخوتي، الله القسم. اجيو اخوتي تضربوا معايا هاد les salades، صراحة بنينه وغزاله والله القسم الا. سمحوا لي الكبيدات اللي كتوحم والله. هانتوما والمقبلات. انا الصراحة مبليه بهاد السناك هذا و restaurant زعما رائع هاد الشيء ونقي وفي المستوى، ثمن مناسب. ايوا اجيو تغداو معايا كبيده. نقول لكم حبيبات شحال في الساعة باش غنتغداو عاد نشرب الدواء ديالي ديال السكر. والله اخوتي تتبقاو تخاصموا عليا. ها ويلي حريوده اش ديري. عرفتوا الكبيدات ديالي دابا 8، والله القسم الا 8. انا عاد غنتغدى وعاد غنشرب الدواء ديال الغدا. بيني وبينكم الكبيدات كاع ما كندير انتظام الاكل. عرفتوا الكبيدات ديالي والله العظيم راني وليت كندير واحد الخطا، راه مشكلة هذه والله القسم. بحال دابا كبيدات ديالي 8 وانا عاد غنتغدى وعاد غنشرب الدواء ديال السكر. والله القسم الا راني كنخربق. والفطور اخوتي معايا، الفطور مع 1 ولا 1:30، زعما راني وليت كنخربق والله الا. إيه واش غنقول لكم الكبيدات ديالي، الله يشافيني ويشافيكم ويعافيكم، والله يسهل عليا وعليكم على امه محمد يا ارحم الراحمين. واللي كيتمنى شي حاجة الله يعطيها ليه يا رب العالمين. وعواشر مبروكه، الصحة والسلامة وباش ما كتمناو وراحة البال. كما كتقول لكم ايمان حاسي، راحة البال هي اول حاجة في هذه الحياة كاملة. الا ما عندكمش راحة البال راه ما كاين حتى شي حاجة. راه كبيده ريحه باري، انا مدمنه ديال هاد la soupe، كنضرب منها جوج حتى لثلاثة. الله يعطيك الصحة كبيده. اوه هانتوما كبيده ديالي غزاله والله القسم. الله يحفظك الزين ديالي. عرفتي وقعت واحد الحاجة اقسم بالله العظيم الا بكيت والله العظيم. وانا من طبعي ما تنبكيش بزاف ياك، ولكن راني الدموع نزلوا ليا والله الا. دابا واحد السيدة من les fans ديالي، هذه راه مسكينه ماشي les fans، هذه راه كنموت عليها وتنحماق عليها والله القسم على داكشي اللي دارت والله العلي العظيم وربي شاهد عليا الا قلبي بقى كيضرب من جهتها. دابا هي جات على قبليه لهاد ال restaurant، دخلات سولات، قالت لها الله يعطيك السر عافاك عيطوا لي على السربايه اللي كدير حريوده. قالت لها ريحات. ايوا سلمات عليها، قالت لها عافاك حريوده. قالت لها ودي راه عاد البارح كانت هنا، راه كتجي عندنا والبلاصه هنا فين كتاكل كاع الحوت، كتبغي الحوت كتجي كتاكل هنا في هذه البلاصة. وهي جلسات مسكينه هي والناس ديالها، وحتى دخلت انا وشدتني رحاب من يدي، قالت لي ناري اختي حريوده هذيك السيدة ربي كيبغيها. هي تجرني عندها. تصوروا منين شافتني السيدة عنقاتني تتبكي تتبكي تتبكي. وحق الله العظيم الا ال restaurant كلشي تفاجئ تيشوف. انا براسي والله الا مسكينه، الله يسهل عليها يا ربي. والله العظيم كنموت عليك، كنموت عليها والله. واحد les fans من القلب، القلب كيزعزع. وسلمات على ندى وقالت لي مسكينه على سلامه ندى وعلى سلامه ندى ولداتو الماس وهادي ومتابعانا وفي مدينة ومازال حريوده ما درتوش اسبوع، فوقاش غديروا الاسبوع هادي. والله القسم الا. بكاتني والله العظيم، بقاو الدموع عليا كينزلوا هكا. تنقول لها تحياتي لك وشكرا لك وتنحماق عليك وما غنسميكش. والله القسم وكاع اللي كان هنايا في ال restaurant كلشي تفاجأ، بقى كيشوف مسكينه واحد السيدة ما بينك وبينها غير الخير والاحسان، وما الله اللي كيرزق والله اللي كيعطي هي المحبة لله سبحانه وتعالى. راه الله سبحانه وتعالى ملي تيحبك تيحبب الخلق فيك، هذا هو النعمة ديال الله سبحانه وتعالى. وتنشكركم اخوتي وتنموت عليكم وتحياتي لكم، خليكم معايا. اليوم اختلت الاكل ديالي ديال الحوت. انا اليوم جبت la soupe، ها هي كما كتشوفوا الكبده ديالي ياك. ودابا قلت لها غدير لي القطبان ديال الحوت مشويين وغدير لي خضرة sautée. اصلا تعطلت في الماكله، ضروري خاص الماكلة مزيان باش ما كتسخفنيش، حيت الكبيدات ديالي راه كاينه قدهم، حبات ديالها قدهم. ايوا شكرا لكم اخوتي، تتحماقوا عليا وتنحماق عليكم في سبيل الله، وكنموت عليكم. وتحياتي لكم من طنجه حتى للقويره، وتحية للناس الخليج والناس الخارج والناس لندن والناس فرنسا وبلجيكا وفي كل شيء. كنموت عليكم وتنقول لكم شكرا وتحياتي لكم. اجيو تغداو معايا، والله ما لقيت لكم جهد، اقسم لك يمينا اخوتي وما تجيو تغداو معايا مرحبا بكم، والله يسهل علينا وعليكم وعلى امه محمد. كبيده ديالي كما قلت لكم الكبيدات اليوم اختلفت الاكل، هذا مشوي و légumes sautés، شي شوية الخضرة sautée هي اللي غتصلح ليا الكبيدات ديالي والله ياكم. انتم المقبلات زعيليكا la sauce العدس، هذا بيبي بيبي سميتو، ولكن هو انا كنقول لهم عطيوني غير الكروفيت ب la sauce والزعتر. انتم الكبيدات. وهذه ثاني اللاطه ديال الحوت. ايوا الكبيدات ديالي مرحبا بكم. شنو هذا؟ بنتي مسكينه منين جات من السفر جابت لي واحد ال cadeau غزال، هو الكبيدات ديالي هذا ال sac، زعما الصراحة ال sac رائع والله القسم. ها انتم ها الماركة ديالو. ندى مسكينه كتهلا فيا، الله يسهلها عليها يا ربي. والله القسم مسكينه كتجيب ليا غير الفريع الفروعي، الله يسهل عليها يا ربي. كما كتهلا فيا بنتي ان شاء الله غيكبروا بناتها غيتهلاو فيها، راه كما تدين تدان والله القسم. ها اللي كدير لوالديك كيديروه لك ولادك. ايوا تحياتي لكم وتنحماق عليكم. الكبيدات ديالي كما تتعرفوا على حريوده دائما كنشارك معكم اخوتي كلشي وكن partager معكم كلشي. كاين شي بعضين يقول لك حريوده حشومه تصوري الاكل ولا هذه ولا هذه ولا هذه. انا ماشي كبيده كنصور الاكل باش نبان ولا شي حاجه، لا والله القسم الا غالبا كناكل ما كنصورش، اقسم بالله العلي العظيم. ولكن كاين شي مرة كنشارك معكم حتى باش الناس اللي كتبغي مرة مرة تمشي تفوج او مرة مرة تمشي تاكل، تمشي غير شي بلاصة اللي تاكل، اللي واخا تحط فلوسها واحد البلاصة اللي تستاهل، اللي نقية وزوينه وماكله زوينة و poisson frais، يعني الحوت باقي كيتركل وزوين. وهاد السمكة كبيدات ديالي انا اول مرة غناكلو هنا في هاد ال restaurant، حيت راه منين جابت لينا دار تقريبا عامين هادي وحنا كناكلو هنايا، ولكن هاد السمك هذا والله القسم اول مرة غناكلو زوين وبغيت نشاركو معكم. سميتو اسبادو. عرفتي ملي كتاكلوه كبيدات بحال فازك، ماشي ناشف ولا كتبقاو تلوكو فيه ولا شي حاجة، والله القسم الا غزال كيجي رائع الكبيدات ديالي. وهذاك الشيء علاش كنشارك معكم اي حاجة. هانتوما الكبيدات الخضرة راه لتحت sautée مقاده، وعاد هاد الحوت هذا انا هي كنشارك معكم الكبيدات ديالي باش ديو فكرة، وتا اللي بغى مرة مرة، مرة في السيمانة ولا مرة في الشهر كاع، يبغي بنادم مرة مرة في الشهر يمتع راسو ويبغي يمشي ياكل شي اكل زوين، يمشي لبلاصه زوينة وياكل ماكله طبيعية وماكله زوينة وماكله صحية وماكله كلشي. وتحياتي لكم وشكرا لكم. ديالي عرفتي قال لي منين كتشبع الكرش كتقول لراس غني، انا سبحان الله العظيم راه منين كنشبع والله القسم الا كندوخ بالنعاس. ايوا مشيت شريت اخوتي واحد الزريعه على مزيناتها، انا نجي هنا من la corniche. اجي نضحككم الكبيدات شوية. شتو كتعرفوا هريدة دايما كان عفوية عفوية بزاف. شوفوا خوتي دابا مع هاد الفاصل اللي ركبت ما كنقدرش ندير هكا، هي كنقدر ولكن. وتعودت ناكل الزريعه بالجنب. انا نوريكم بحالاش، بحال دابا هادي ماشي ندير لها هكا، ندير لها هكا. والله القسم الا مع هاد الغوات سيدي ربي اللي ضربني، الحمد لله بالشبعه اللي شبعت. والله الا خصني غير الناس غربي. شوفوا المناظر، فرنسا. هادي راه كان دايرها غير في الطوموبيل فيما يجي البرد نلبسها. ايوا البنات ديالي، تحياتي لكم، شكرا لكم وتنحماقوا عليكم. عواشركم مبروكه بالصحة والسلامه، باش ما كتمناو. العيد ان شاء الله راه قرب. ايوا مول الخير يدير الخير، اللي في رزقو شي حاجة غتوصلو. والله القسم. شكرا لكم الكبدات ديالي، كنتوحشكم كنتوحشكم، كنخبر عليكم اخوتي. والله الا كنغبر فهمتوا، ما كاين ما يدار، فهمتوا. وهذا الاسبوع ديال الالماس راه هدرت انا وندى وداكشي، كنتسناو ان شاء الله غير في العيد الكبير اخوتي، عاد ثاني باش نديرو الذبيحة على حقها وطريقها، وعاد عاوتاني باش نديرو الاسبوع على حقه وطريقه، ونعرضوا على الصحاب وعلى الحباب، نهضروا على الحباب، نعرضوا على الحباب والصحاب والاصدقاء وكل شيء. راه واحد الحشرة سمعتوا اخوتي؟ الله الله اللي كتودن. الله عرفتوا اخوتي، وليت كنتمشى في السطاطر والله الا بالدراع. يلا حبيبات ديالي، خليت لكم الراحة وتصبحوا على خير وكنحماق عليكم.